اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. المطر نازل جامد عندنا يا جماعه النهارده. اللهم اجعله سيبا نافعا يا رب. اللهم اجعله سيبا نافعا. ما شاء الله ما شاء الله. المطر نازل بكتل ثلج صغيره. يعني شايفين السماء عامله ازاي؟ السماء كلها غيامه كلها ميه. بالله عليكم يا جماعه حطوا لايك للفيديو ده وادعوا كده في المطر ده. الدعاء في المطر مستجاب. اللهم اجعله سيبا نافعا. اللهم ارحمنا وارحم اموات المسلمين يا رب. اللهم ارحم اموات المسلمين يا رب. ماما التلج بيدخل جواك. الثلج بيدخل عليكي. اللهم اجعله سيبا نافعا يا رب. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعه يا رب. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا يا رب. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. شايفين المطر؟ بسم الله ما شاء الله. المطر ده يا جماعه يعني المطر ده خير والله. يعني زي ما قلت لكم قبل كده المطر ده خير. يعني عشان كده بتدخل ده. العصافير ريمس مغطيه العصافير بتاعتها. حتى شوف العصافير يا عيني. لا اله الا الله. دخلوا العش دخلوا البيت بتاعهم. اوريكم كده. دخلوا من البرد. احنا سايبينهم هنا في البلكونه بس. استنى كده هم بيطلعوا. ما شاء الله بردانين يعني. غطي عليهم يا رماس يلا. غطي عليهم يا حبيبتي. شايفين المطر يا جماعه؟ اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. الجو بيعمل برد. سامعين صوت البرد؟ ايوه يا رب ارحمنا برحمتك يا رب. يا رب ارحمنا برحمتك يا رب. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. بالله عليكم يا جماعه اللي يدخل عندي بالله عليكم ادوسوا اللايك كده واتفرجوا حتى اقل حاجه 3 دقائق في الفيديو عشان ما تبوظوش القناه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا شفيع يا رسول الله. شايفين الارض هنا المطر عامل ازاي؟ غرق الارض قوي قوي قوي. تعالي كده يلا يا ريماس. ريماس اهي. تعالي كده اقفي هنا كده يا ريماس. ماما عارفه شوف المطر ده. يلا. تنسوش تعملوا لايك. بتقولي ايه يا ريماس؟ تنسوش تعملوا لايك. طب بصي لي كده بتقولي ايه؟ ما تنسوش تعملوا لايك. يا ريماس بقول لكم ما تنسوش تعملوا اللايك. شايفين المطر؟ اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. البديل المطر ده خير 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 والله العظيم. في ناس بتستنى يا جماعه المطر ده عشان الزرع بتاعها. يعني احنا هنا الحمد لله مش محتاجين المطر في حاجه. يعني احنا عايشين في مدينه فمش محتاجين المطر في حاجه. بس في ناس كده في البدو بتستنى المطر ده عشان زرعهم وكده. طبعا الدعاء في المطر مستجاب. الواحد بيدعي باي دعوه كده ربنا يشفينا يا رب. يكفينا شر الامراض يا رب. يكفينا شر الوباء يا رب. ويرحم امه سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. ربنا يرحمنا من الوباء اللي نازل ده يا رب. طبعا بكره المدرسه اول يوم في المدرسه. كل سنه وانتم طيبين. ربنا يسترها على اولادنا يا رب واولادكم كده اجمعين. الجو من الصبح كده عمال يشمس ويمطر. انا كنت غاسله حتى لميت بقيه الغسيل لسه باقي كام حاجه كده على الحبل ما لميتهمش. فقلت ايه اصور لكم الاول المطر. خدي يا رماس. قلت افلمهم انا ورماس. طبعا رماس دي حبيبتي. شايفين التلج نازل ازاي في ماما بقي بيطلع بخير. مسكي يا رماس. ازاي؟ يعني بتنزل كرات تلج صغيره كده. والسما عماله بتنور. يا رب ادخلي ادخلي ما تخافيش يا ريماس. ريماس خايفه من صوت البرق. طبعا البرق ده ليه دعاء بس انا مش حافظه. ربنا يرحمنا يا رب كده برحمته يا رب. ربنا يرحمنا برحمته يا رب. البرق ده وحش قوي. يعني مش البرق. شايفين الارض عملت ازاي؟ الميه عندنا عملت ازاي على الارض؟ اللهم اجعله سيبا نافعا يا رب. اللهم اجعله سيبا نافعا يا رب. اللهم ارحم امواتنا يا رب. يا رب اشفي ملوكه يا جماعه. ادعوا الملك يا جماعه ان ربنا يشفيها يا رب. اللي هي حياه ملوكه ادعوا لها ربنا يشفيها يا رب. والكل يقف جنبها يا جماعه ويساعدها لوجه الله. ادعوا الملك كده ربنا يشفيها يا رب ويخليها لامها. شايفين المطر؟ ما
شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اللهم اجعله سيبا نافعا يا رب، اللهم اجعله سيبا نافعا يا رب، اللهم اجعله سيبا نافعا يا رب. الارض في ثواني اتملت ميه، يعني شايفين الارض عملت ازاي ميه، شايفين الارض اتملت ميه. بس كل ده طبعا بيفتحوا البلاعات، فكل ده بينزل في البلاعات. طبعا الشجر احلى حاجه بقى هنا ان الشجر بيتغسل، يعني الشجر بيتغسل احسن حاجه هنا عندنا في المدينه. لما المطر بينزل بصراحه الشجر بيتغسل، الواحد بيفرح لكده عشان الشجر بيتغسل. ربنا يجعله سيبا نافعا يا رب. يلا بقى ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو كده، واللي مشتركش في القناه اول مره يشوف القناه بتاعتي يشترك فيها، وان شاء الله نكبر كلنا مع بعض. وما تنسوش يا جماعه تتفرجوا زي ما قلت لكم اقل حاجه حتى لو 3 دقايق كده عشان القنوات بتاعتنا ما تبص، وباذن الله باذن الله ربنا ييسر لنا حالنا كلنا ان شاء الله يا رب، والقنوات بتاعتنا تتعرف كده باذن الله. وان شاء الله استنوني في فيديو جديد.